عسلامة ومرحبا بكم في بوك سبيس دايلي بتاع اليوم باش نحكي لكم على 3 فام 3 سورتي 3 ليفغ باش يخرجوا اون مارس اون موا دو مارس نتاع 3 نساء اللي هما من اروع الكاتبات الفرنسيين. دونك سو كيفاه نبداو الاولانيه هي معروفه بالكتاب كذا انيس مارتان لوغان اللي كتبت ديجا الكتاب المعروف اللي اسمه لي جون زورو ليز اي بوافو دو كافي. الكتاب هذايا من اكبر لي سوكسي اللي تعملوا دون لي 10 ديرنيير زاني في فرنسا، وخذت سوكسي ابارتيغ دو لا. كتبت برشا دي رومان عندها ياسر حلوين، منه الكتاب اللي انا نحبه برشا اللي هو اسمه جي توجور سيت ميوزيك دون لا تيت. دونك Agnès Martin-Lugan دونك باش تخرج لو 25 مارس الجاي، باش تخرج الكتاب الجاي نتاعها اسمه لا دابتشا. دابتشا تحكي على امرأة باش تمشي مع راجل معناتها في دون ان سيجور في اوتيل سي كوم ان شاتو سي فيريك واحد كل شيء، مي هي ماهيش مرتاحة وخايفة لأن هي elle ne pourra pas passer plus de 2 jours في عند الواحد هذا. دونك اسكو شنيا الحاجة اللي فيه الاوتيل هذا، شنو الميستير اللي فيه؟ ان توكا سانونس لأنه حاجة كالعادة اون هيستوار دامور، وفما شوية ميستير شوية سسبانس كيما لي رومان اللي هي تعرف تعملهم انيس مارتان لوغان. الكتاب الثاني سي نتاع ديلفين دو فيغان. ديلفين دو فيغان حكيت لكم عليها ديجا قبل في لي لويوتي. لي لويوتي عندها كتاب طياره، وعندها زاده دابري اون استوار فري. فريمون عندها كتب ياسر حلوين وكتب ياسر طياره، عندها اون بلوم روعه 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 روعه. باش تخرج كتاب اسمه لي زونفون سون روا. لي زونفون سون روا يحكي على زوج نساء، واحده اسمها ميلاني والاخرى اسمها كلارا، باش يتعرفوا على بعضهم وكيفاش كل وحده باش تبدا تسكاني في الاخرى كيما النساء يعملوا المحاله. مي هذا سي ان بو بلوس باسكو يعطيو لابارونس اون غروند امبورطونس. كيفاش هذه لاحظت لي فيرني نتاعها والاخرى لاحظت لوتوريتي نتاعها اللي عندها على اولادها، وباش يبداو كيفاش يحسبوا لبعضهم وكومون لي زابارونس معناتها لازمهم يبداو بوكو بلوز امبورطون وقت اللي يتقابلوا انتر لي دو فامي. اي سي فريمون حال معناتها اللي برشا منها توا. دونك سو كي في ça s'annonce vraiment حاجه اكستراوردينير بالبلوم نتاع ديلفين دو فيغان. في الكتاب الثالث السورتي نتاعو زاد او موا دو مارس لو 31 مارس بالضبط، سي ليكريفان نتاع شونجي لو دي فلور. نورمالمون الناس كل تعرف خدا سوكسي كبير برشا شونجي لو دو فلور، وماخذه هي ديجا دو بري معناتها en 2018 وان بري en لو بري دي ليكتور en 2019. المراه هذيا باش تخرج كتاب اسمه 3 الافيش نتاعو راكم تشوفوا فيها 3 صغار قاعدين يلعبوا في البحر. ما مازال ما عملتش الريزومي نتاعو الكتاب، مي فيه سا سانونس بيان 674 باج، معناتها كتاب دمدوم باش يبدا يتقرا نتاع فاليري بيران. دونك فوالا، دونك سيتي لي 3 ليفر هذوما اللي باش يخرجوا او موا دو مارس. نوتي نوتي نوتي. دونك انيس مارتان لوغان باش تخرج لا دابتشا، وعندكم دلفين دو فيغان باش تخرج Les enfants sont rois، وفي الاخر عندكم فاليري بيران اللي هي باش تخرج 3. هذو كل باش يخرجوا في المواد مارس، وهذوما ما يتفلتوش. دونك كانت هذه بوك سبيس ديلي بتاع اليوم، ونتقابلوا غدوه في حلقه جديده. تشاو تشاو باي باي.